هذا ظهر لي مش معمل على خلاها السنين. هاي صاحبي كرتوش. نهار السبت ان شاء الله كليب جديد انا وشاب بشير. ما السبت جاي بحذايا معناها ان شاء الله. ننظر في الامر. ان شاء الله السبت هذاك. لا خليه يقعدوا لي، ما لازم انت قعد هنا تيجيك شاب بشير وكاو. يخلط الشاب بشير. الالبوم كما قلت لك تحل معناها عنده شهرين، هذاك اللي باش تلقى كل شهر معناها ممكن حتى زوز كليبات مع بعض. اللي ما غنيتوش في عامين معناها توالف تغني في ولا نشجع انا في 4 شهور. باش تعاودوا تشوفوا général بتاع قبل clash ودنيا و عندي سياسة ودنيا، خاطر حسيناك كانك وليت commercial، تحب تلم الباك وحسيناك. لا لا، تحب تخلص مونجيلتك. ما احناش لا ذولي خاصة. انت تعرف انا شنو بالضبط؟ لا نعرف، تو نحكي لك على الجمهور مش انا. لا جملة بالعكس، الجمهور بتاعي يعرفني fidèle، معناها ال style نتاعي القديم وما نبدلوش معناها. طب جاي الانتخابات باش تسب توا باش ال général معناها. خاطر ال général ما العين الحمراء لازم. ما normalement تو يتعدى راهو. اي صحيح، بس général خاطر عندك من عام général تو. général لازم normalement راهو طلع راهو عميد، تو لازم عميد شوية بعد général amiral. amiral المدة الجاية. تنعلق الالبوم الجاي هبطوا amiral. باش نعمل لكم publicité انت شاب بشير، من تو نهار الخميس عطينا اللي بالفايد. bien sûr احنا الخميس c'est bon. احنا اليوم هابط. اليوم هابط الالبوم، اليوم هابط، اليوم هابط. هبط على روحه ça y est كليبكم اموركم هانيه الحمد لله. هاكا déjà العباد تفرجت في الغنايه. général زاد عندك خاصية ما تكلاشيش les rappeurs، تكلاشي السياسيين هكا. انا spécialité رؤساء. خاطرك فما رابورات كلاشيوك توا نستناو فيك باش تجاوب. يمكن عندي bon عندي titre مش معناها مش للرابورات، للعقليه اللي قاعدين يعملوا فيها، مش معناها للاشخاص. شنو هي العقلية؟ ما عندي حتى مشكل مع حتى rappeur في تونس جمله. اما العقلية شنو هي؟ العقلية ساعات معناها يحبوا رانا ابطال، رانا ترى شنو، رانا فهمت. ما نحبش نقول الكلام هذا لكن فهمت شيء سبحان الله.